ما شاء الله جميل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار. جهنم يصلونها وبئس القرار. وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار. قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من ما شاء الله. اللهم صل على محمد. وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية. وينفقوا مما
الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من الله الله ما شاء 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 الله جميل جميل وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر الله ما شاء الله وسخر لكم الشمس والقمر ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله عليك عليك راسي عليك عليك اللهم زد وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما
إن الإنسان لظلوم كفار. وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. إن الإنسان لظلوم كفار. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله جميل شيء ما شاء الله. ليلة القدر خير من ألف شهر. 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 تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر ليلة القدر خير من ألف شهر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة
أمر سلام تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام سلام هي حتى مطلع الفجر صدق الله العظيم तिलावत कलाम हमीद फरमा रहे थे जनाब कारी सईदुल्लाह सईद बुखारी साहब।